أبو ناصر من الرياض، تفضل يا أبو ناصر. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. عليكم السلام. أنا علي نذر يا فضيلة الشيخ جزاك الله خير، ذبيحتين أذبحها لوجه الله. فأنا قلت أذبحها لكن أكل منها أو لما أكل منها يعني بتوزيعها. نعم تذبحها، النذر هذا واجب، قوله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطيعه. والذبح هذا طاعة لله عز وجل، فيجب عليك أن تذبح الشاتين. إذا كنت نويت أن تأكل منهما تأكل، أما إذا لم تنوي أنك تأكل منهما فلا تأكل، توزعهما ولا تأكل منهما شيئا. نعم. لا ما أعلم يا شيخ، أنا أكل الله ما أدري، أنا آكل أو ما كان، أنا قلت هذر ولا يعني ما قلنا كراسي آكل أم لا آكل. خلاص شكرا يا أخي ما نويت، ما دام ما نويت لا تأكل منه. نعم. أحسن الله إليكم. فاسألوا أهل الذكر إن